السلام عليكم البنات، كيف بقيتو؟ لاباس؟ كي درتو شويه؟ اليوم جبت لكم وصفه جديده اللي هي البيتزا. كتجي زوينه وبنينه وكتجي فتيه في نفس الوقت. ندوزو المقادير على بركه الله. عندي نص كيلو ديال الدقيق، عندي معلقه نتاع سكر حبيبات، عندي معلقه نتاع الحليب نيدو، عندي نص كاس ديال زيت العود، عندي معلقه ديال الخميره الفوريه، عندي معلقه الزبده، عندي فرماجه، المنسمات، عندي الزعتر، عندي فلفل اسود، عندي الملح، وعندي الماء. ندوزو الطريقه. كنشدو هاد الدقيق ديالنا، كندير هاد السنيده في الوسط هكا، كنزيد عليها داك الخميره الفوريه، كندير كلشي بدقه وحده. كنزيد معلقه ديال الحليب بودره، واللي ما عندوش حليب بودره يدير نص كاس د الحليب ديالنا، الحليب اللي كنشربوه. عندي الزبده معلقه، عندي الابزار، ديال الفرماجه، عندي شويه د الملحه، عندي الابزار، عندي الزيت. كنبقى نعجن ملي كنخلط هذاك الزبده والزيت فيها، كنعملها مزيان. ملي كتعجنيها كتعطيها الوقت تخمر مزيان، تقدري تخمريها 3 ساعتين بالمكانه، تقدري تبيتيها الا بغيتي. هذه الا كنتي مزروبه بها تعطيها ساعتين بالمكانه. تقدري تعجنيها في الليل وتخليها في الثلاجه، تجي زوينه بزاف. نتوما البنات من بعد ما رملتها نبدا العجينه. تكون خفيفه، ما كنديرهاش قاصحه. نتوما البنات كتجي كندلكها، ما والو غير كنجمعها، ساهله بزاف، غير كنجمعها ما كندلكهاش. هي شنو ما خصكيش تربيها قاصحه، هنا هكا وراه مازال قاصحه شويه. حسب كاين الدقيق اللي كيشرب. دابا غندير شويه الزيت وغنغطيها بالسلوفه ونخليها تخمر حتى كيتضاعف في الحجم ديالها. ندير الزيت كنجمعها ونغلفها بالسلوفه وغنغطيها حتى تخمر، ونرجع نوريكم الطريقه ديال كيف كترجع. هانتوما البنات من بعد ما خمرت، هانتوما كيتضاعف الحجم ديالها. كنحتاج سميده باش نطلق العجين، والحشوه عندي صدر الديك الرومي اللي مقطع على الطريفات هكا، غادي نسوطيه مع شويه ديال الابزار وشويه الثومه غبره وشويه زيت العود، وعندي وحده غنديرها بالطون، وعندي الفلفله على 2 الوان مقطعه طريفات، عندي فروماج موتزاريلا محكوك،
عندي الزعتر وعندي الزيتون، وعندي هنايا لاصوص كنحضرها في الدار. كنسلق مطيشه، من بعد كنسلقها كنطحنها وكنسمها بشويه د الابزار وشويه الثومه وشويه الزعتر وكندير لها شويه د زيت العود. من بعد حتى كنطحنها ونجي نقليها، عاد كندير لها هادشي كتجي على هاد الشكل. ندوزو للطريقه على بركه الله. كنشعلو البوطه، كندير واحد 2 معالق ديال زيت العود حتى كيسخنوا. كندير شويه د الملحه، انا عندي الثومه مالحه، كندير شويه د الملحه، شويه ديال الثومه، شويه د الابزار، كندير الفلفله ديالي، كنخليها تشحر. غادي نشحرها ونرجع نوريكم الطريقه التاليه ديالها. هاهي البنات من بعد ما تشحرات، هاهي كنشحرها شويه، كنحمرهاش بزاف، كنشدو مقله واخا ما غسلوهاش. كنديرو تاني واحد معلقه الزيت لما تسخن. كندير واحد شويه ديال الثومه غبره، كندير واحد شويه ديال الملحه، كندير شويه ديال البصل، كندير اللبن ديالي، كندير شويه ديال الكنيفه شويه وغنزيد واحد شويه ديال البصله بودره. انا كنصاوبها في الدار. صافي هو يكمل الطياب ديالو ونرجع نوريكم الطريقه النهائيه. هانتوما البنات كنشد هاد داك الخشبه ديال البيتزا، قطعه ديال البيتزا كنشدو وكنبقى نبسط العجين، كنكون دايره السميده. هانتوما كندير لها السميده بزايد. كنبقى نقرص وندفع الجناب كنخليهم ما كنقرصهمش. كنحتاج لا دلاك لا والو. صافي الوسط كيجي رقيق، الجناب كنخليهم عاليين هكاك. عندك الجناب غادي باش ما يجيونيش ندير. هانتوما البنات كنجيب الزيت كندهنها زيت العود، داك الجناب اللي كيكونوا عاليين كنبقى نشريهم شويه السميد. كنشدو هاد الكيس ديال البيتزا كنتقبو غير الوسط ما نوصلوش للجناب. نديرها في الفران طيب نص طيبه ونرجع نوريكم الطريقه ديال التمر ديالها. هانتوما البنات من بعد فاش درتها في الفران هانتوما غير كتنشف كنخرجها، كندير لها هاد لاصوص ديال انا عمرت هذيك ديال شرائح ديال الدند، عمرتها درتها في الفران تيطيبوا. نوريهمكم بجوج شكون الطريقه ديال التمر. ما كنوصلوش لاصوص مكطلعوش هاد الجناب غير هكا. فهمتي كيعجبك لاصوص ديالو ما كيعجبكش بزاف كنديرو الفرماج.
الفرماج هو اللي كيجيبها زوينه. نرجع ندير هاد الفلفله باللوان، كتجي زوينه بزاف. نرجعو نديرو هاد لادند، عفوا هاد الطون قبالي مع لادند. طريقه سهله. بغيتي ديريها بالكشطه باش ما بغيتي ديريها ديريها. بديت كنزيد هكا الفرماج في الجناب. مزوقه بهاد الزيتون اسود. بديت كندير لها شويه الزعتر الا بغيتو، الزعتر اختياري. هانتوما البنات كي كتجي هي الطيب، ونرجع نوريكم. هي البنات هي الطيب، ونرجع نوريكم الطريقه النهائيه ديالها. هانتوما البنات من بعد ما كملتها ودرتها في الفران هكي كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينه وبنينه. هذه تاع لادند صوتي، وهذه نتاع الطون. كنتمنىكم تجربوها، واللي مازال ما تابوناش معايا يبارك على الزر الاحمر باش يطلع له كل جديد. وشكرا، في وصفه قادمه ان شاء الله.